السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. لا تنسوا الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله. اليوم جبت لكم صابلي تاع الشوكولا. إليكم المقادير. نبدأ على بركة الله. هنا عندي كاس بسكوي مطحون، أي نوع بسكوي طحنوه، بيمو هذا بذوق الكاكاو، درت انا هذا الذوق تاعه رائع. وهنايا نص كاس عسل ونص كاس كاكاو ونص كاس نشا، وبالملعقه زوج مغارف نشا، زوج مغارف كاكاو، ونص كاس عسل، وزوج حبات بيض، وملعقه صغيرة خميره. وهنا عندي 250 غرام تاع مارغرين، ودرت لها هنايا قريصه تاع الملح، وعندي عطر البندق، ولا عندكم عطر القهوة ولا الكراميل ديروه. نبدا على بركة الله. وهنايا هاد البيمو راني طحنته في ال hachoir. وهنايا عندي العسل نص كاس، وزوج مغارف كاكاو، وزوج مغارف النشا هي مايزينا، وزوج حبات تاع البيض. نبدا على بركة الله. هنايا نخلطو كل شيء، نديرو هنايا المارغرين 250 قلنا مارغرين، ولا عندها ال pétrin ديريها في ال pétrin. باغي نخلطها بال batteur. نص كاس مايزينا ونص كاس بودرة الكاكاو وهي زوج مغارف، وهنايا عندي العسل. هادو نخلطوهم هما الاولين، عادك من بعد نزيدو البيض. نخلطو هذا حتى يولو كريمي، القوام تاعها يولي كريمي. نديرو عطر البندق، نخلط كاع هادو بال batteur. ونديرو البيض حبه بحبه، نزيدو حبه الزاوجه، من الخليط تاعي نخلطه مليح. نديرو هنايا كاس تاع البيمو ونخلطو، ونزيدو ملعقة صغيرة تاع الخميره، ونزيدو نولو نديرو الفرينة، نديرو عجينه طرية، نخلطو. نستعمل يدي باش نعرف القوام تاع العجين. هاوين القوام تاع العجينة ما نشفوهاش خاطش الكاكاو ينشف العجينة. نديروها العجينة طرية، دوك نشكلوها. انا باغي ندير هذا الاشكال، وانت عندي اي شكل عندك ديري. نحل العجينة تاعي، نحلها. أنا طبعتها عدة أشكال على شكل دائرة وعلى قلب مربع. ندخلهم راني سخنت الفرن تاعي، ندخلهم واحد 15 دقيقة ونخلوهم ينشفوا، خاطر الكاكاو ينحرق بالخف. هامينه نستف الحلوى تاعي بالسني. ندخلهم يطيبوا، من بعد نرجع لكم باه نكملوا التزيين.